السلام عليكم بنات. غادي نديرو التخليط هاد الحنة. كناخدو كاس د العنبه د الماء، كنديروه في ابريق، كاس د الماء في ابريق، كنزيدو فيه ملعقة ديال الشاي او اتاي بالمغربيه. المهم اللي ما كيعرفش شنو هو الشاي، هو اتاي، هو الشاي، ملعقة سكر. كنديرو هادشي كله فوق النار تيغلى مزيان، وكناخدو شي صفايه وكنصفيوه في كاس. صافي، وكنخليوه على جنب حتى يدفى شوية. صافي، وكناخدو الحنة ديالنا. انا هنا خديت 4 المعالق كبار، وكندير هاد الماركة هذه ديال الخلاله، يعني هذه اللي زوينه، كتعجبني، كتجيني رطبه وكتخرج لونها زوين. صافي، وكنبداو نخلطوا الحنة ديالنا تدريجيا بداك الماء اللي غليناه فيه معلقه ديال الشاي ومعلقة ديال السكر. من بعد كنخلطوه مزيان، كنخلطوها والبنات وضيفوه شوية بشويه، ما تضيفوش يعني الماء في دقه واحدة باش ما تجراش معكم الحنة ديالكم. صافي، وكتبداو كتخدموها، خدموها غير بشوية عليكم. الحنة كل ما خدمتوها وعطيتوها الكانه كتخرج لكم زوينه. انا البنات عندي هنا هاد ال diluant هذا اللي هو بترول الصباغه، يعني كاين اللي ما كيعرفش شنو هو ال diluant. هذيك اللي الصباغه كنخلطوها به ملي كتيبس الصباغه، كنخلطوا بها باش ما كتبقاش يابسه. المهم كنقولوا له حنا في المغرب diluant، وكاين اللي كيقول له بترول الصباغه. كنديروا كل 4 المعالق د الحنة كنديروا فيهم ملعقة صغيرة ديال البترول الصباغه ديال ال diluant، يعني ملعقة كبيره، 4 المعالق د الحنة نديروا فيهم معلقه صغيرة ديال ال diluant. صافي البنات، وخلطوا مزيان مزيان تتطلق معاكم. كتاخذوا شي صفايه، انا عندي هاد les bains mousse خاصة كنحني كنصفي بها. نتوما خذوا شي les bains mousse كما كانت ولا شي حاجة اللي رقيقه تصفي لكم حنه، وضروري تصفيوها البنات باش ما تخنقش معكم الشوكة ديالكم او القمع. صافي، كتاخذوا بلاستيكه كما كانت، انا عندي هنا ديال الحنة خوات ليا، غادي ندير فيها، وكتبركوا مزيان وكتجبدوا les bains mousse الفوق باش الحنة ديالكم كتبقى لداخل، ومنها يدكم ما كتوسخش وما كتضيعوش الحنه. صافي، كتخويو الميكا من الهواء مزيان وكتحزموها. والبنات هذه المرحلة هذه ضروريه، خدموا الحنة مزيان مزيان بهذه الطريقه، خدموها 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 حتى تولي الميكا ديالكم سخونه، وخليو الحنة على الاقل ساعتين واستعملوها بصحه.